اهلا وسهلا ومرحبا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير واموركم هانيه. ونقول لكم كيفاش درتو مع هذا البرد هذا هنايا بعدا في تورونتو. راه ما نقول لكمش واحد البرد. قبيلة خرجت نقضي شي غرض، عرفتو دايرة les gants في يديا ومغطيه وجهي وهكذاك البرد، وجهي ما بقيتش حاسه به، يديا مجمدين، لابسه جوج سراول. اول مرة ملي جيت لكندا دائما كنلبس مثلا غير les bas وفوق منهم السروال، دابا جوج سراول وغلاضين وهكذا كل مود ديال البرد. زعما الله يكون معنا والله يفك هادشي على خير. هاد العام هذا الثلج ما كاينش، طاح شي deux fois ولا trois fois وصافي مشى بحالته. je pense c'est pour ça ما عندنا البرد بزاف. mais ان شاء الله يكون خير، حيتاش الا كملنا هاد 3 شهور ولا شهرين اللي بقات هكذا الله يكون معنا وصافي. Alors جيت اليوم نقول لكم باللي كاينين الناس اللي تيسولوني على شنو هما البلايص اللي نقدروا اننا نمشيو نشريو فيهم الحوايج كمهاجرين جداد. Donc الحاجة الاولى، ثلاثة ديال les magasins، جوج ديال les magasins plutôt ديال اللي تنصح بهم انكم فاش تجيو تمشيو تشريو من عندهم اثمنه مزيانه، هي Marshall Winners. Marshall Winners هنايا كيكون عندهم اثمنه مزيانين بزاف بزاف بزاف، وانا كنت déjà درت لكم واحد la vidéo في Marshall اولا في Winners فاش كنت مشيت لهم داك النهاريات. Vraiment الاثمنه ديالهم واعرين والجودة، وتقدر تبدل الحوايج اللي انت شريتيهم، تقدر تبدلهم على 10 ايام. ولا كانت عندك ديك la carte de fidélité كتكون عندك زعما تقدر تجلس الحاجة عندك شهر، ولا بغيتي تبدلها تمشي تبدلها عاوتاني عندهم. الحاجة الزوينة اللي كتعجبني فيهم عاوتاني، واخا مثلا انا فاش كنمشي نشري دائما كنسكاني la carte fidélité، و des fois نسيت الحاجة بغيت نبدلها ولا نرجعها ونسيتها، تا كتفوت شهر كنمشي عندهم ما تيرجعوليش الفلوس، ولكن كيعطيوني بحال gift card. هاد ال gift card كتكون فيها le montant ديال داكشي اللي انت شريتي او اللي انت شريتيه وكتشريه après، ما تيرجعوكش الفلوس. يعني vraiment le service ديالهم top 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 top. Donc كاين عاوتاني كاين Hudson's Bay، هذا بحال تقولوا مول، فيه حتى هو les marques كاملين، فيه من les marques الرخاصين حتى les marques اللي هما غاليين، حتى هما يا des fois تيكونوا عندهم des soldes اللي هما زوينين. d'ailleurs العام الفايت راه كنت شريت من عندهم انا واحد الجاكيطه ب 120 دولار. Je pense فاش قرب يدخل الربيع كي هما كيديروا la liquidation ديال الحوايج ديال العام اللي قبل. Donc داك الساعة مشيت ولقيتهم دايرين des offres زوينين، خديت عندهم جاكيطه ديال تومي ب 120 دولار si je me rappelle bien، وواحد جاكيطه قصيصره ديال Calvin Klein ب 70 او 75 دولار. Vraiment الاثمنه كتكون عندهم رائعة. اذا كما قلت لكم عندكم Marshall، Winners و Hudson's Bay، هما les 3 top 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 اللي كاينين هنايا اللي تقدروا انكم تشريو عندهم باثمنه مزيانه. ما نسالكمش عاوتاني، عقلتوا واحد العام كنت درت لكم واحد la vidéo ديال Value Village اللي هو ال village des valeurs، هي هذه بحال الجوطيه ديال هنايا، mais جوطيه haut de gamme. Donc كتمشيو كتلقاو des articles اللي هما واعرين زوينين باثمنه زوينة. وراه déjà درت لكم واحد la vidéo، ومازال ان شاء الله دابا نمشي لواحد البلاصة واحدة اخرى. كانت قالت لي عليها واحد السيدة كانت دايرها في انستغرام، فاش دخلت نسولها عطات لي السمية ديال البلاصة، وان شاء الله غادي نديكم فاش كون غاده غادي نديكم وتشوفوا معايا البلاصة نكتشفوها ensemble، حيت vraiment داكشي اللي شفت عندها في انستغرام راه vraiment داكشي رخيص بزاف بزاف. Donc راه كتنفع الناس newcomers اللي غيجيو جداد، و même الناس اللي هما ساكنين هنايا في كندا. جالسين كنتكلموا على ال fashion وعلى الحوايج وعلى هذا، بغيت نعاود نذكركم على Teddy Blake. عقلتوا لي le sac ديالي انا نوريه لكم، اللي vraiment لدابا مازال j'adore j'adore j'adore، و كنسني عليها 70,000 مرة. Vraiment c'est un très bon sac، la qualité، الشكيل سوبر. عرفتو tellement عزيز عليا، عزيزين عليا هاد السيكان مازال مخليهم في les sachets ديالهم ومعلقاهم باش ما يتغبروليش. واحد النهار كنت لابسه قفطان ووريتو لكم كنت هازاه، Vraiment trop classe. واللي تيعجبني في هاد Teddy Blake انهم الشكيلات ما تيكونوش زعما مدايرين اش كنسميوهم ما تيكونوش منتشرين ولا شي حاجة. Vraiment عندهم شكيلات واعرين، شوفوا la qualité ديال السلسله، vraiment رائع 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 رائع. Alors c'est le bon moment اللي بغى ياخذ des sacs ديال Teddy Blake اللي هما واعرين وكن recommander هم 1,000,000%. راه دايرين 70%، 70%، 70% off من كاع la gamme ديالهم. و au cas où راطيتو ال sale، كاين le code promo ديالي اللي هو TBEMY، TBEMY 30، فيه 30 $ off في chaque sac. ولكن vraiment راه تنصحكم، ils sont des gens اللي هما sérieux، يصيفطوا لكم المسائل ديالكم في FedEx اولا في DHL comme il faut. Vraiment ما عرفتش شنو غادي نقول لكم، mais j'adore، j'adore. Donc ما تزابيوش هاد الفرصة هادي وباش تاخذوا un sac اللي هو زوين، شيك، وكيعطي المنظر وكيعطيك الهيبه. Vraiment ما عمركم غادي تندموا الا شريتو sac فحال هكذايا، حيت انا عندي دابا هذا c'est le deuxième sac، وال sac اللي كان قبل presque عامين هادي هو عندي، ومازال دابا مازال جديد، مازال ما فيه حتى شي نمشه، مازال ما فيه حتى شي حاجه. Vraiment une très bonne qualité. تيخدموا كما قلت لكم بال cuir، عندهم des designers اللي هما تيخدموا في des sociétés اللي هما كبارين ومعروفين وعندهم الاسم ديالهم. يعني au lieu باش انكم تمشيو تشريو ب 3000 و 5000 و 6000 دولار، غير 300 ولا 200 ولا 400 دولار راكم غادي تجيبوا sac اللي من داكشي رفيع. Alors كما قلت لكم، على حسب الحوايج وكلشي. المهم بالنسبة ل Teddy Blake غادي نحط لكم كاع les coordonnées ديالهم، le site، كلشي، بال promo code، بكلشي. المهم المسائل اللي تحتاجوا غتلقاوها في la barre de description، وبصحه وراحة للجميع. كما قلت لكم، نعاودو نرجعوا لل sujet ديالنا ديال الحوايج. هادو كما قلت لكم ثلاثة ديال les magasins او اربعة ديال les magasins اللي كنصحكم انكم تشريو فيهم، حيت الاثمنه مزيانه والتعامل مزيان. بالنسبة لداكشي ديال الدار، كاينه HomeSense اللي هي تابعه ل Winners و Marshalls، حتى هما يا راه نفس كي تكون عندك مثلا la carte fidélité كتبدل الحاجة على 30 يوم، حتى الا فتي 30 يوم من بعد ما تيرجعوكش الفلوس، ولكن كيعطوك gift card تقدر تشري بها شي حاجة واحدة اخرى. Donc هادشي اللي بغيت نقول للمتتبعين والمتتبعات ديالي اللي كيصيفطوا ليا وكيسولوني، كيقولوا لي مثلا حنا قربنا نجيو وما عرفناش فين نمشيو نشريو شحال ديال الحاجات. Donc انا كنصحكم au lieu باش تمشيو les marques في Michael Kors او لا Guess او لا في les marques الاخرين، سيروا لهاد les magasins وان شاء الله غادي تجبروا داكشي اللي غادي يعجبكم. Alors قبل ما نمشي ونخليكم، بغيت نقول لكم الا كنتم مازال ما اشتركتوا في القناه، القناة هي هنايا، اشتركوا فيها وفعلوا الجرس باش اي فيديو حطيتها جديدة تبان عندكم وتستافدوا منها وتكون افاده للجميع ان شاء الله. So تهلاو ليا في راسكم ونشوفكم في une autre vidéo ان شاء الله soon. كيما ديما، bisous ليكم، bye.